السلام عليكم مشاهدين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا رب. يوم جديد ووصفة جديدة ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم غندير معكم واحد الطاجين ان شاء الله بلدي، طيب على العواد، يعني بواحد المجمر عجيب كما كتشوفوا. المهم غادي ندير واحد الطويجين اللي غيكون غزال فوق العواد، غادي يشد واحد المدة طويلة. غير تبعوا معنا من الاول حتى الاخر، غادي يكون واحد الفيديو شيق بزاف وفيه الضحك بزاف. ومن هذا المنبر هذا كنهنيكم يعني بليلة القدر إن شاء الله. الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة والعافية وبالرحمة والمغفرة والقبول إن شاء الله، والله يجعله في ميزان حسناتنا إن شاء الله لنا ولجميع المسلمين يا أرحم الراحمين. اول حاجة البنات درت هي عندي هنايا، يعني عندي بيبي ولا la dinde، عندي هنايا لا déjà غسلته بالخل والملحه كما العادة البنات، وهذا وغسلته تحت الماء حتى نشف مزيان وكيولي كيطرطق، عاد نشفتو مزيان تاني مزيان مزيان مزيان، وعاد درت ليه الملحة والحامض، درت ليه العطريه كاملة اللي هي الملح والابزار هذا وسكينجبير خرقوم ولا الكركم، درت ليه شوية ديال القرفه غير شوية شوية، وشوية ديال الحامض من هذاك اللي رقدت معاه في الاول، كان نخليه دائما انا يطيب معاه كيجي غزال. بصله، الثومه، درت واحد جوج بصلات كبارين والثومه. المهم العطريه المغربية ديال الطويجنات ديالنا العادية. المهم هنا غادي نشرملت هاد اللحيمات هادو وخليتهم واحد الساعة تقريبا هكذاك يعني مغطيه عليهم حتى تشربوا هذاك العطريه كاملة. عاد درت شوية ديال الزويته، تقريبا واحد ربع كاس ديال زيت الزيتون، ربع كاس صغير ديال زيت الزيتون. من بعد هنايا المهم راه ما وريتكمش كيفاش ستفت الخضره، لان الخضرة كلشي كيعرف يستفها. هنايا استعملت الشيفلور اللي باقي صغير البنات، قسمته على 4، شيفلوره وحده قسمتها على 4. عندي شوية ديال البطاطا، عندي شوية ديال القرعة اللي باقا طرية حتى هي باقا كطرطق، ودرت شوية ديال خيزو، يعني كل حاجة درت منها شوية شوية. ويعني درت الطاجين ديالي فوق المجمر ديالي العجيب وستفت كلشي الخضيره ديالي كاملة، ودرت شوية ديال المطيشه cerise من الفوق، شوية ديال المعدنوس، وخليناه باش غادي يطيب. ولكن البنات هاد الطاجين هذا راه هذا المجمر هذا اللي الصراحة صنعوا لي راجلي حتى الاخر. غنقول لكم شنو وقع. قلت له بغيت ندير الطاجين، قال لي راه نصاوب لك مجمر، لان كان عندنا في الاول كنت كنطيب في واحد المقله اللي دائما راها كنوريها لكم، مقلة كبيرة، لان المجمر ما عنديش بصراحة، كان عندي وما بقاش عندي. ايوا وشد هذاك السطل وهذا وقاد ليه، يعني دار ليه من يتنفس من الجناب، ودار له قادو من كل جهة وطريق. قال لي يلاه هذا هو سميتو. ولكن الطياب ديالو بحال الطنجيه، كيطيب بشوية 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 بزاف، يعني راه استغرق لينا تقريبا واحد 2 سوايع ونص، 3 السوايع وهو كيطيب، لان تيطيب العافية كتطلع معاه بشوية بشوية بشويه. كنا معوله نفطروا به والساعة تعشينا به، عقبنا ديبانينا بداكشي اللي كاين في الطبلة، وهذا الطاجين خليناه للعشاء. صافي كما كتشوفوا المجمر ديالي اللي مختلف ومعتبر. المهم كنخليوه يطيب، كنسدو عليه وكنديروا القياس ديال الماء ديالنا. كما كتشوفوا مرة مرة كنبداو نزيدو في عويدات هكا من الجناب، يعني راه خدام ما شاء الله، خدام مزيان. بقينا حتى الليل وحنا مراقبينه، مرة مرة نجيو نراقبوه، يعني شحال ضحكنا عليه، وحق الله العظيم الا شحال ضحكنا عليه. المهم راه جاب الطاجين غزال كما كتشوفوا، راه العافية كاينه لتحت كاينه الفوق كتبان لكم. المهم البنات كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. واللي شاف هذا الفيديو وعجبو هذا الفيديو هذا ما ينسانيش من les likes ديالكم ومن التعاليق ديالكم بطبيعة الحال زوينة بحالكم، وال partage مع الاحباب والاصحاب باش تعم الفائدة ان شاء الله. المهم من بعد ما قرب يطيب لنا الطاجين ديالنا. الفوق البنات، شوفوا طيبت الفوق في الجرده الفوق، وجاب الله كاين، يعني كاين الجو ما بقاش بارد كما في الاول، الجو زوين ديال الربيع، يعني جو غزال. كما كتشوفوا راه قرب يطيب، راه كيطربخ كما كنقولوا وصافي. وهنايا راه صافي déjà فطرنا يعني. وهنايا غادي ندير شوية المليحه من الفوق، من فوق الخضيره ديالي باش ما تجينيش مسوسه. يعني ملي كتكون الخضيره باقا طرية وباقا جديدة يعني كيجي الطاجين زوين، كيجي معتبر بصراحة. وحتى الزيت البنات راه ما كثرش انايا الزيت من الاول، درت قليل، لان حتى la dinde ولا bébé حتى هو راه كيطلق داك المواد الدهنية ديالو صافي. وهكا جا الطاجين، جا غزال، جا فن، اش غنقول لكم، جا روعه في المذاق ديالو. كنتمنى من الله يعجبكم هذا الطويجين اللي درت لكم اليوم، لي طاجين اللي هو ساهل ماهل، ولكن بالطريقة ديال، يعني بالطريقة كما كنقولوا التهنديبه، كيطيب على خاطر خاطرو باش كيجي زوين. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. مسلمة عليكم الى وصفه قادمة ان شاء الله.